أهلا بحضراتكم مع حلقة جديدة ضمن سلسلة 1000 سؤال وجواب في جراحات العمود الفقري، وحلقة النهاردة برضو مخصصة لتحدب شيرمان أو الأتب اللي بيصيب العمود الفقري في الأطفال والشباب أثناء مرحلة النمو. اتكلمنا في حلقات عديدة قبل كده عن الأتب اللي بيصيب الشباب أو تحدب العمود الفقري الناتج عن مرض شيرمان، وقلنا ان دي حاجة شائعة بتيجي في الاطفال في مرحلة النمو. يعني ده كان طفل طبيعي وبعدين بدأ يجيله ظهره يتحدب شوية. الناس بتبقى مفكرة ان ولادها دي من القعدة، لكن هو بيبقى عنده مرض اسمه تحدب شيرمان. وقلنا ان المرض ده هو بيصيب الاولاد وبيصيب البنات، ولكن بيصيب الاولاد اكتر، وفرقناه قبل كده في حلقات عديدة من اعوجاج العمود الفقري، وقلنا ان دي حاجة مختلفة تماما عن الاعوجاج. هناخد مثال النهارده اياد كان عنده تحدب شيرمان بشكل رهيب جدا زي ما احنا شايفين في الاشعه اللي قدامنا ديت، فظهره كان محدب تحدب كبير جدا. اياد عملت له جراحه لتصليح التحدب ده، وكان من الحاجات اللطيفه جدا ان اياد كان اتصور مع والده قبل العمليه بيوم، وبعدين يوم العمليه بالليل ولما قومته يتمشى اتصورت انا وهو ووالده، ونقدر نشوف الصورتين دول جنب بعض ونشوف اياد بقى واحد تاني. يعني ابو اياد بيقول يعني اياد صحي من العمليه بقى بني ادم مختلف تاني، ونقدر نشوف اياد قد ايه فرق في الطول لما اتفرد ظهره وتصلح التشوه اللي كان موجود ده. الحقيقه يعني اياد حياته اتغيرت تماما، مش بس اياد، الاسره كلها حياتها اتغيرت بتغيير حياه اياد. نقدر بقى نبص على الأشعة بتاعة إياد بعد العملية ونقارنها بالإشعة بتاعة قبل العملية، ونشوف فرق التصليح الرهيب جدا. زي ما وضحنا قبل كده، الإعوجاج الطبيعي لما بنبص للعيان من قدام المفروض تكون زيرو، فلما نصلحه عايزين نجيبها للزيرو. لكن في التحدب الوضع مختلف، لأن ربنا خلقنا عندنا شوية تقوس في الفقرات الصدرية وشوية تقعر في الفقرات القطنية، فلما نصلح التحدب ده عايزين نرجع المريض للطبيعي. فنشوف الصورة بتاعت إياد ده بقى إنسان طبيعي تماما، ونقدر نشوف الفرق الرهيب اللي بين الصورة اللي قبل العملية والصورة اللي بعد العملية. اياد واهله زاروني بعد العمليه وجاب لي شويه هدايا، وصورنا مع بعض الصور العائليه اللي احنا شايفينها قدام حضراتكم دي. الحقيقه ده كان مثال ان ازاي تصليح تحدب شيرمان ده ممكن يغير حياه الشباب، لان الشباب ده هم بيعانوا من مشاكل عضويه والام نتيجه التحدب، وكمان مشاكل نفسيه نتيجه ان التغير في الشكل بيكون رهيب جدا، والموضوع ده هو بيزيد طول الوقت. جراحة ناجحة زي ديت بتغير حياة الشاب وبتغير حياة أسرته للأفضل. نتمنى الاستفادة للجميع وشكرا جزيلا.